سلام سلام على جميع الاحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا كتستقبلوا هذا الفيديو هذا وانتم في اتم الصحة وباحسن الاحوال، وفيديو جديد اكيد كيف ما وعدتكم دائما. وقبل ما نبداو الفيديو نبداو بالصلاة على نبينا باش نديو الاجر العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ودعاء من القلب باش ربي يفرح ليا قلوبكم ويرزقكم كل ما كتمناو في خاطركم يا ربي يمين. هاد la vidéo اليوم ان شاء الله غادي يكون spécial على الدخول المدرسي والتحضيرات والتجهيزات كذلك والمشتريات، ولكن هاد الفيديو راه هو mini vlog ماشي فيديو كامل، وفي قلب مرجان بطبيعة الحال، غير باش نتعرفوا على الثمن ديال الحقائب او les cartables او المحفظات المدرسية. ومشيت ضربت دوره، قلت علاش لا اللي ما نبارطاجيش عفوا هاد la vidéo مع الاصدقاء والعائلة باش تعم الفائدة، وحتى نتوما بارطاجيوه ما تنساوش ما تخليوش عندكم. ولا بغيتو التتمة ان شاء الله تشوفوها اكيد، كنتمنى ان شاء الله تشرفوني وتفرحوني ان شاء الله على الساعة 10 مساء اليوم بالليل. غادي تكون التتمة ديال الفيديو كامل من الاول حتى الاخر، مع الاثمنه ومع الاشكال ومع كل حاجة زوينة ان شاء الله غادي تكون فيه، غير باش تاخذوا فكرة ونقربوا بعضياتنا اكيد من الاجواء ديال المدرسة والاثمنه كيفاش دايرة، وكل واحد كيبغي يشري بالذوق ديالو وعلى قد جيبو. وعلاش لا، نتمنى يا ربي انكم دائما تزيدوا في تشجيعاتكم ليا وما تبخلوش عليا باللايكات، وكذلك بارطاجيو الفيديو ما يبقاش عندكم باش يستافدوا الناس اخرين وياخذوا فكرة. ونتمنى هاد la vidéo يلقاكم في احسن الاحوال نتوما ووليداتكم والعائلة الصغيرة والكبيرة يا ربي يمين. والله يجيب هاد الدخول المدرسي على خير وبالنجاح لوليداتنا ووليداتكم، وبالتوفيق ان شاء الله في المسيرة ديالهم الدراسية يا ربي يمين. وها نتوما كيف كتشوفوا معايا راه كاينه تشكيله، حاولت انني ندير لكم بعض المقتطفات وصافي، ولكن لا بغيتو تكملوا la vidéo راه غادي يكون على الساعة 10 مساء ان شاء الله. ما تبخلوش عليا، شرفني الحضور ديالكم، علاش لا، حيت بيكم القناة ان شاء الله غادي تكبر، وبيكم جميلة اسباس راها هنا وتعاونوا معنا. وشكرا للناس اللي كتحاول تعاون معايا، والله يجازيكم بالخير. فالتعاون دائما راه طريق النجاح في حياتنا اليومية. شوفوا لي هاد les cartables هادو كيفاش دايرين زويونين بصراحة. والفيديو الا كملتوه معايا ان شاء الله على الساعة 10 اليوم غادي نحطو، راه غادي يكون غزال وغادي تكون فيه جميع الانواع والتشكيله. ها انتم شوفوا لي هذا شحال حلو. ايوا نتمنى ان شاء الله la vidéo يكون نال اعجابكم واستحسانكم، وملتقانا على الساعة 10 اليوم مساء.